السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صار لنا هواية ما ناشرين لكم فيديو عن العصافير اللي هنا والحديقة. تمام، يعني عجبني والله. كنت اسقي بالحديقة الصراحة، كنت اسقي بالحديقة ورشيتها زين، اجواءها حلوة ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. زين، اجواءها حلوة كلش ما شاء الله. رشيتها ووضعيتها حلوة، عطرها طيب. زين، ابشركم ولا فريخ طلع لي. رجعت لقيت الفناجس هنا كان بيضات خير من الله عندي، رجعت لقيت ولا بيضة اصلا، ولا بيضة موجودة. طاب لهن بريعصي، متأكد 100%. طاب لهن بريعصي ماكل البيض كله، لان ولا بيضة لقيت. عرفت شلون؟ والحمد لله ما يخالف، انتانيهن على الموسم لحد ما يضبطن وضعيتهن. رتبت النخلة، نزلتها، كان شلون ذيك ما قدرت انزلها، هاي وهاي كان شلون ذيك هذني كلهن نزلتهن هيجي. شوف ما اعرف، بس انا نخلتي هيجي صار لها اصفر، بعدهن صفر، الهسه بعدهن صفر. شو وقت يستوون ما ادري. لا هسه ما لا يحملن شيء والله، انه يجوز بيهن وحده اثنين. على كل حال هم رشيت النخلة ورشيت الحديقة، وأجواء ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى على محمد وآل محمد. أجواء حلوة جميلة مال عصرونية على قولتهم. زين، تستاهلونها لكل طيب، أجواء لكل طيب. تمام، شوفوا وضعيتها، مرشيت القفص من جوا، نافورة صار لي هواي ما مشغلها. زين، الفخاتي صدق هذين هنا الفناجس خليت لهن هذا المعلف لان يطشرن، اخلي لهن هذا، اخلي لهن هذا، يعني ماكو اليوم ثاني يوم بالقاع، كله بالقاع. خليت لهن هذا شويه سيطرت عليهن. هذن الافراخ التبزيره الاخيره، بسم الله اللهم صل على محمد وال محمد. ذاك الطار التبزيره الاخيره. زين، هن خوات اثنين، ها هذا الثاني، هذا اخوه، هذا اخوه. تمام، فالحمد لله والشكر. وضعية حارة، ما ادري يمكن تريد تبيض ذيك، بلكت الله. على كل حال ما يخالف، خليها تريد تبيض، ايش عندها ما عندها. والله وضعيتها مال وحده مال تريد تبيض، ما عندنا شي وياها. فانا حبيت اصور لكم تصوير سريع. شوف التمر طايح بالقاع، يلا ما يخالف. تصوير سريع على الحديقة وعلى وضعية القفص، خاطر تشاركون وياي الأجواء اللي عايشها. تمام، هنا أنا هذا أجمل شيء من هنا صايرة. لأن أنا ردتها من هناك ما جاي يعيشن، ما جاي يعيشن بسبب جهال أتوقع يعني. زين، مو بس أطفال يعني الصراحة. الحمد لله يعني يشلعون، ما يخلوا لي، ما يخلوا لي. زين، ما يخالف، أنا هم كنت أشلع. هاي قصيتها، نسيت اسمها يا ربي، شبو ليلية، شبو ليلية قصيتها. هذا الجورية، هاي الجورية قصيتها للنص. تمام، هذه ام كلثوم ما شاء الله عليها لونين، هاي تخبل كلش حلوة، احمر واصفر. ذيك اخذتها ام كلثوم بس اصفر. هذه ورد الجمال، ياسه ياتينا. تمام، ياسه. هذا هذا لا حول ولا، هذا هم يطلع ورد بس يعني شلون تقول صحراوي، نسيت اسمه الصراحة. هذا دم الغزال. زين، هذا دم الغزال شلون، هذا ورد. النسيان صاير عندي فول. شنو هالنسيان؟ اريد اتذكر اسم الورد نسيته. زين، هذا رمان. هاي هنا عندي، شوفوا هنا هاي كانت والله وردة تخبل، يعني وردتها صفرة كلش حلوة كبيرة. رازقي، هاي رازقي عطرها كلش قوي، هذا رازقي. تمام، هذه بخور. هاي صارت جولة على شو اسمه، على الزرع. هذا بخور عطرها يجنن، بس حولتها اخوان، كانت هنا حولتها هنا، انا الظهر عليها ذبلت. اني ولا بالسبع مرات محولها، بس ما اعرف هالمرة ليش دبلت، ما ادري. تمام، هاي ورد الجمال او ورد الصباح يسمونها، هيك شيء. هذا العود مات، شلته من هناك من الشبوه الليليه، ذبيته هناك، قلت بلكت يعيش، ما عاش. تمام، هذه شبوه ليليه، كذلك شبوه ليليه. بعد ما ادري، يعني هواي كان بيها زرع، الله يشهد عليه. زين، هذه اخوان، هذه شوفوا، هاي هسه اشيلها، اشيل يعني اي شيء هيك. هسه مثلا هاي شلتها، رح زرعتها هناك، عاشت، فتشكل كلش حلو، فتشكلها كلش حلو يعني من تكبر. زين، شوف شلون صايرة هي جوا، هاي جوا العنبه. خلينا نشلحها العنبه. ماتت، عاشت عندنا فترة وماتت هاي. زين، هذا ما ادري شنو هي والله، ابني قال عوفها. هذه دمعة الطفل. شوفوا اخوان، هاي دم الغزال شلون تمشي، هاي تمشي بالقاع تجذر، تمشي وتجذر، تمشي وتجذر بالقاع، هي وبالقاع. اخوان، هذا دخن، هذا دخن. هاي العنبة. تمام، بس شنو هذا؟ مو صاير عليها السعف مالت النخل يابس. تمام، هي عايشة، شوفوا، شوف عايشة. المفروض اقص، يعني مو المفروض، ما راح اقص، اعوفها، خليها على الموسم اللي يجي. فهاي الوضعية، صورت لكم تصوير سريع ووضعية سريعة. نتمنى لكم الصحة والعافية. هاي الاشخاص اللي موصين على التصوير، قال لي نيابة ليش ما تصور؟ هذا تصوير لكم وانا بخدمتكم، واي شيء تسعدكم، سؤال سألوني، بخدمتكم انا. مع السلامة.